سيد، شو مطلوب مننا الحكومة؟ شو مطلوب من الشعب؟ نرفع العشرة، رفعناها. لو مات. الله يخليك يا سيادة الرئيس، أنا مواطن، أنا مواطن سيادة الرئيس. مجلس شعب. لا رفعنا سيادة الرئيس. وين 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 الدعم؟ أنا عم لا، أنا منتخب من الشعب سيد الرئيس، أنا منتخب من الشعب سيد الرئيس. ولكن انه مطلوب منا، ما حدا طالب من حدا. لا، رفعتنا العشرة وهجرتنا وعملت لنا جلطات، جننت الأهالي، جننت العالم. وين هاي الحكومة؟ شو هي اللي قدمته لهالمواطن سيد الرئيس؟ نحن محاصرين، نحن محاصرين سيد الرئيس، وفي علينا قانون قيصر، لكن ليش محاصرتنا هالحكومة؟ ليش محاصرتنا بضمن أراضينا؟ نحن شو دخلنا بالمعابر إذا مختلفة على بعضها؟ ما نحن بنقول هاي بلد لبنان شقيق إلنا وزور بينا وشعبين ببلد وما بدري شو بنحكيها، ما هي قدمت لنا كل شيء من عندها، ليش الحكومة مسكرة هالحدود؟ هاي أساس مشان يحافظوا على الدولار، العالم ما تبيع أملاكها وتحولها لدولار وذهب وتروح تشتغل فيها وتستثمرها برا. أي حكومة أنا بقاني بدي برر لها يعني هالشيء اللي هي فيه؟ أي حكومة شو بدي برر لها؟ شبابنا تهجرت، أبهاتهم انجلطت وماتت، نحن ما عندنا حركة سير. هلا وين النفط؟ يعني انت عم تزيد مشتقات النفط وهي ما أنا موجودة، والفعاليات الاقتصادية الزراعية واللي صناعية واللي مهنية كلها سكرت، سكرت لأنه ما أنا موجودة المادة اللي هي هنون. على أساس عم ترفعوها لهالأمور هاي. شو بيعمل؟ بدعي لهم؟ الله يرحم المثل، الإيد ما فيها عليها أدعي لها. ولوين وصلنا نحن سيادة الرئيس؟ الأهالي ماتت، ماتت. شو هال100,000 وال200,000؟ أنا اليوم جاي 3 أيام على مجلس الشعب، بدي كلفوني 300,000، أنا عضو مجلس الشعب كلفوني 300,000. كيف بدها تكلف؟ كيف عائلة مؤلفة من 5 أفراد بدها تكلف، بدها تكلفهم، بدها تعيش 150,000؟ حكومة صبرنا، صبرنا، لوين بدنا نصبر عليها سيد الرئيس؟ أنت رئيس مجلس الشعب وممثلنا وكنت قاعد محلنا هون وتدافع عن الشعب، لوين بدنا نضل؟ أنت رئيس مجلس الشعب يعني كنت عضو، نحن شو بدنا نعمل سيد الرئيس؟ يا سيد الرئيس، يعني هاي الحكومة لوين لوين يعني شو بدها تعطينا جديد؟ شو هو الجديد اللي عندها؟ ومشكلة نعم؟ مشكلتك مع رئيس المجلس؟ لا، انه انت رئيس المجلس يعني لازم يكون نحن يعني يكون بهالمجلس يا سيد الرئيس. يا زلمه ما عم بقول لك ليش كل العناوين، ما عم معك سيد الرئيس، يا سيد الرئيس. عم نعلق على كلمه من زميل وردت، اي زميل، ما حدا قال لك لا تقول انه انت كنت وانا كنت مكانك. يا سيد، معك معك يا سيد الرئيس، يا سيد الرئيس، نحن صرنا يا زميل الله يخليك، انت استعملت اسم رئيس المجلس، شو بدك برئيس المجلس؟ نحن مجلس برئاستك يا سيد الرئيس، ما قدمنا شيء، ما عم نقدر نعمل شيء مع هالحكومة، ما عم نقدر نقدم لهالشعب. اعطينا، نحن بحاجة، نحن بحاجة حكومة انقاذ، حكومة تصريف اعمال، حكومة عسكرية. نحن وين بدنا نروح؟ وين بدنا نروح سيادة الرئيس؟ وين بدنا نروح يعني؟ وين بده يروح الشعب السوري؟ إذا هن بدهم يهجرونا ما لنا رايحين نتهجر نحن بقراراتها للحكومة.